السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم اللي هي زينب شوب. اليوم عندنا فيديو جديد اوريكم des châles حصريا واول مرة غيكونوا عندي ان شاء الله. شي حاجة واعره، lycra ديال برا، qualité واعره، فنه فنه، وموديل ما دايرش في السوق، ما تلقاوش في السوق. شي حاجة واعره، lycra جديده، l'imprimé مزوقه، ماشي د les marques، qualité غزاله وموديل كما قلت لكم راه ما تلقاوش داير. وحتى lycra ديالها راها في شي شكل، ماشي بحال ديك، ماشي بحال هاد lycra هادي ولا lycra ديك simple. المهم باش ما نشوقكمش نوريكم الموديل. هي هادي، انا قربت لكم باش تشوفوا ال tissu ديالها كيفاش راه كيف ما هكا، كيف ما مباشرة الثوب جا بحال هكا، فيها هذا واحد la qualité ديالها غزاله غزاله، وباش زوينة تنقدروا نلبسوها العام كامل، صيف والشتا. وحتى l'imprimé ديالها زويونه وباقا ما دايعاش، باقا ما داخلاش السوق. شي حاجة فنه فنه وحصريه. بسم الله نسرحها لكم. ووافيه ما شاء الله، راه فيها الطول وفيها العرض، راه الطول على 2 متر تقريبا. كتجي بحال مشبكه، هي ما مشبكه ولكن بحال هكاك. المهم هكايا انا تنبغي نوضح لكم الثوب كيف ما شفتوا، qualité فنه، زويوقات غزالين، ونقدروا هذه راها تلبس العام كامل، صيف وشتا. البنات لبسوها في الصيف وفي الشتا. كاين هاد الزواقه هذه. المهم هذه راه جاتني غير échantillon، بغيت نشوف la touche ديالها كيف دايره. يعني هادشي اللي غنوريكم اليوم في هاد la vidéo هذا. كاين هادو، كاين زواقات اخرين حتى الفيديو في شي فيديو اخر ونديرهم لكم. mais من هنا لشهر عاد غيكونوا بالعدد وغيكون فيهم هاد l'imprimé على هاد الشكل هذا، وعاد تكون فيهم حتى ديال les marques. دابا الاول بغينا نشوفوا غير الثوب ديالها كيف داير، mais الثوب ديالها غزال. كاينه هاد l'imprimé هادي، la qualité ديالها واعرة البنات على حسابي. بالنسبة للبنات اللي تيبغيو هادي lycra توقف ليهم، هادي على حسابي. شفتوا راه كتوقف، كيبغيو lycra توقف. انا دي جده ديالي نحيد لكم الشعر باش يبقى منها شعري وتشوفوا ما كتبين الشعر، ما كتسمك، ما تتزهق، ما والو. qualité ديالها واعرة واعرة. ترجع شعري اللور. كتجي فنه كما كتشوفوا هانتوما، واعرة واعرة، تلوينه غزاله، زويوقه زوينة، موديل جديد وحصري كيف ما قلت لكم. يعني راه ما غاديش تلقاوها قليله، ماشي ما قليله، ما غتلقاوهاش. فيها هاد l'imprimé هادي حتى هي راه وافيه البنات، راه ما شاء الله، راه فيها الطول وفيها العرض وفيها اللوينات غزالين. هانتوما فن هادي rouge brique، تمشي لنا مع ال rouge brique وتمشي لنا مع ال marron، تمشي غزاله. البيج كاين هاد ال marron هذا، qualité ديالها واعرة واعرة البنات، فنه، ما كنشكرهاش غير عشوائيا، شي حاجة زويونه. وكما قلت لكم راه مازال ما دخلاتش المغرب، شي حاجة واعرة. lycra شو ها هي راه كتيري هكا بالعرض، كتيري حتى شوية بالطول. وتوبها زويون، نقدروا نلبسوه دابا ونلبسوه حتى في الصيف. راه جبت des modèles بزاف البنات ولكن ما صورتهمش. في lycra كانت عندي واحد lycra كتوقف وداخل فيها البوليستر، ولكن ال qualité ديالها زوينة، هذيك تنخليها في المحل. كاين ال cliente اللي كتجي تقيسها بحال هكا، عجبتها رديها، ما عجبتهاش راه كتخليها. الحاجة اللي كنصورها كنعرف الناس ان اللي عندي متتبعات خارج كازا، كنبغي نصور لهم شي حاجة اللي كومونداوها، يعني كنكون عارفاها غتعجب الاغلبية. كاين هذا ال marron هذا مع الباج حتى هو غزال، وراه فيهم كمية قليله البنات. يعني من هنا واحد الشهر عاد غتكون عندي فيهم quantité كثيره. بغينا نجربوا غير الثوب، mais الثوب غزال ما شاء الله، غير خذوا بعينيكم مغمضين. وبالنسبة للثمن، الثمن ديالها دايرة 100 درهم. شوفوا هاد l'imprimé حتى هي روعه، كلهم فنين. وكما قلت لكم الا بغيناها توقف راه كتوقف من هنا، كتبقى واقفة وكتبقى ثابتة وزويونه، الثوب ديالها غزال. هادو هما الالوان. اللي عجبتها شي حاجة بنات دير لها screen وتواصل معايا في الواتساب. الارسال راه كنديروه فين ما كنتي في المغرب، كتوصلك la commande حتى لعندك عاد كتخلصي. هذه فيها هاد la bande هنا في المرتديله، وفيها هنا المرتديله وال rose pâle مع البيج، فيها لوينات غزالين. هي الصراحة كلهم واعرين البنات كلهم. وكما قلت لكم راه هادشي اللي عندي كمية قليله، وباقي موديلات اخرين ما صورتهمش، هادوك فيديو اخر عاد غنصورهم لكم فيهم باش ما يجيناش طويل. كاين هادي داخله فيها ال turquoise، نقرب لكم باش تشوفوا غير التوب كيف داير، شي حاجة زويونه وشي حاجة حصرية وموديل جديد، lycra جديدة تبارك الله. راه كاين الابداع في lycra دابا. شوفوا عاود هاد ال bleu حتى هو شحال كيحمق. الوان واعرين البنات، فنين، des châles غزالين، واللي خداهم غتكونوا من السباقات اللي غيلبسوا هاد lycra هادي، لانها ما ضيعاش وما مطلياش، وشي حاجة اللي فنه، qualité ديالها واعرة ودافيه. انا لابساها دابا على راسي دافيه. كاينه هاد l'imprimé هادي بحال ديال غوتشي، اللي كتبغي شي حاجة عاود fleuri، هادي l'imprimé ديال غوتشي حتى هي كتجي غزاله. نقدروا نشدوها هكا على واحد، ولا نقدروا نخليوها على ديك la bande اللي في خضر، ولا نقدروا نشدوها هكا. صراحة تلوينه زويونه، وكما قلت لكم حيت ماشي د البلاد جبنا فيها غير هاد ال commande هذا باش نشوفوا ال tissu ديالها، ولكن طلع الثوب ديالها غزال. شوفوا هذه. بالنسبة للبنات اللي بغات تجي عندي المحل مرحبا بيا، كنحلو مع 11:30 حتى 12، بعد مرة تنتعطل في الصباح كنبقاو حتى 9:30. كاينه في البرنوصي في الدار البيضاء البرنوصي، السوق النموذجي اللي قريب من الجامع ديال الطريق حدا قهوة سفير. كاينه هذه حتى هي جات غزاله بحال شي طابلو. فالوينات فنين، qualité واعرة واعرة، qualité خدوها على حسابي. وكاين هذا فالوينات فنين كما قلت لكم، هذه راه نلبسوها العام كامل، خدامه الشتا وصيف، غزالين غزالين البنات. اللي عجبتها شي حاجة دير لها screen وتواصل معايا. الواتساب، رقم الواتساب غنخليه لكم في العنوان ديال الفيديو. شوفوا هذه حتى هي جات خفيفة وحلوه، جات مزكرشه غير من الجناب فالغوج بغيت، ومن الوسط جات على هذا الشكل هذا. اللي كتبغي شي حاجة simple، ثمن 100 درهم البنات، qualité فنه غزاله على حسابي. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الواتساب. ارسال راه كنديروه فين ما كنتي في المغرب، كتوصلك la commande حتى لعندك عاد كتخلصي. من هنا الفيديو الماجي، خليتكم في امان الله، السلام عليكم.